كل الناس قاعده بتتساءل، هو كهربا ده هيبطل كوره؟ هو كهربا ده مش هيدفع الغرامه؟ هو كهربا ده معاه 50 60 70 مليون؟ هو كهربا الفلوس ايه؟ قولا واحدا النادي الاهلي ملوش اي علاقه بموضوع كهربا، وما دفعش جنيه في غرامه كهربا. قولا واحدا من اول ما كهربا جه والديل معمول على كده والناس عارفه كده. الاهلي ما دفعش جنيه، ولو انا كلامي غلط اي مسؤول في النادي الاهلي يطلع حالا يقول لي غلط، وبقول لكم على مسؤوليتي الشخصيه، والكلام ده انا متاكد منه بنسبه مليار في الميه مش 100%. الاهلي ما دفعش جنيه في غرامه كهربا. الاهلي ما دفعش جنيه. ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان كهربا، هقعد اقول لكم الكلام بتاع الانشا، دماغه مترتبه، صايع كوره، معلم القصه. لا مش هقول الكلام ده خالص. كهربا لعب الجيم كالاتي، وانا بقى شاهد عيان. كهربا جه في الغرامه في وقت من الاوقات كان هيبطل كوره. اللي بحكيه لكم ده هو الحقيقه بحذافيرها، واسالوا كهربا. شوف انا بقى جاي فاتح لكم قلبي بقى ايه بقى ازاي، وكان الاحاديث بيني وبين كهربا شخصيه. خلاص الامور واضحه ايه. كهربا جه في وقت من الاوقات معهوش المبلغ ده، الدولار اترفع عليه، قال انا مش عارف اعمل ايه، قفلت معايا عقوبه، ايقاف، غرامه، انا مش شايف، مش هلعب، هبطل كوره. بيروح التمرين ويقعد. وجه في وقت من الاوقات المفاجاه المدويه ان كهربا جاله عرض في احد الدوريات الاوروبيه. فقعد كده كهربا، حط كده القصه وقعد يفكر هو واتنين مقربين منه جدا جدا. الرقم اللي جه لكهربا رقم كبير. طب انا خرجت من الزمالك، رحت الاهلي عشان اعمل تاريخ، اتوقفت، عندي قصه، طب هطلع بره، طب انا عملت ايه هنا، طب ايه اللي انا اديته، طب لسه هتوقف، طب مين هيكمل معايا؟ صحي من النوم في يوم قال لك والله العظيم لا مكمل في النادي الاهلي، لازم اعمل بصمه في الاهلي، لازم اعمل بصمه، لازم اقول للجمهور ده ان انا جاي اعلم، لازم اقول لجمهور النادي الاهلي ده ان انا جاي اسيب علامه. اللي بقوله لكم ده هو ده الحديث اللي حصل بحذافيره. انا قاعد في الاهلي. طيب يا عم كهربا، في الوقت ده انا اتكلمت مع كهربا شخصيا، قلت له طب انت يعني انت هتقعد الامور الماديه؟ قال لي ابيض، مفيش اي حاجه. طب بص انت دماغك ايه؟ قال لي انا مش عارف، انا في الاهلي هبطل كوره في التوقيت ده، معرفش بكره هيحصل ايه او بكره رايح فين. طب وبعدين؟ قال لي انا بص يا كابتن، انا استخرت ربنا، هتمرن واكمل وادوس وهظبط نفسي. اهو كلام واضح، هظبط نفسي. يعني هظبط نفسي. كهربا كان بيروح يصلي الفجر ويطلع التمرين ويكمل ويدوس ويركز، كل الكلام ده. في جنيه مثلا راح للنادي الاهلي قال لهم انا جاي لي عرض من احد الدوريات العربيه، ولا في اي حاجه خالص، ودي للاهلي، هو دي للاهلي، احنا يا ابني في ظهرك وداعمين ليك والقصه والحكايه، ولكن ما نقدرش نديك فلوس، دي فلوس النادي الاهلي واحنا في اتفاق وفي عقد. خلاص ركز كهربا، اتمرن، داس على نفسه، رجع الملعب اكنه بيلعب بقاله 100 سنه، دغدغ الدنيا. كهربا لم الغرامه ازاي؟ والاول مره هقولها لحضراتكم. كهربا اتحمل مبلغ بسيط جدا في الغرامه، من مقدم عقده في النادي الاهلي. اتحمل مبلغ بسيط في الغرامه من مقدم عقده في النادي الاهلي. ده رقم واحد. يعني الراجل ده بعد ما دغدغ الدنيا كده دفع اول سنتين مثلا. طب بقيه الفلوس لسه المشوار بدري. اللي تحمل بقيه الفلوس بعض رجال الاعمال المحبه للنادي الاهلي. لا انت غلطان يا سيف. لا، اللي دفع الفلوس ناس بتحب كهربا نجم كبير والدنيا كلها بتحبه. خلاص عشان بس نطلع من الحته دي. ولكن انا بكرر الكلام تاني، اللي ساهم في غرامه كهربا بعض رجال الاعمال، نصلحها شويه، حبوا كهربا من ادائه في النادي الاهلي، شافوا ان مصلحه النادي الاهلي ان كهربا يبقى موجود، فهندعم النادي الاهلي في صوره دعم محمود كهربا، فلم كهربا الفلوس.